أصدقاء عليكم المشاهدين تاعي. إذا مرحبا بكم في قناة إيدي أستيس دو حبيبة. عندي شحال ما درتش الفيديو. اليوم جيتكم ببعض المشتريات للدار بمناسبة شهر رمضان الكريم اللي راهو على الأبواب. دونك رحت للحانوت شريت بعض الأشياء اللي كانت خصني في الدار وقلت نشاركها معكم، وعلاش لا. اذا نبدا بالمشتريات اليوم. اذا شريت قبل ما نوريكم واش شريت نقول لكم انه اكتشفت واحد الحانوت في اغزر مقران. اذا كل القاطنين هنا في ولاية بجاية تقدروا تروحوا عند هذا الحانوت تاع اغزر مقران، اسمه على ما اظن ميلاني بيوتي. اذا فيه كل الاشياء اللي تسحقوها في الدار وباسعار جد معقوله. اذا نبدا اولا بالاسعار اللي شريتهم ب10,000. اذا عندي هذا سي دي دوزور. دونك نبدا بهذا لي دوزور. هاد لي دوزور يصلحوا نستعملوهم في الكوزينة. اذا عندك 30 مليلتر، عندك 60 70 الى اخره. اذا عندك هادو سي دي ميني دوزات نستعملوهم في الكوزينة، في تحضير الحلويات اكسيتيرا. دونك فيه 1 2 3 4 لي دوزر كما راكم تشوفوا. هادو ب10,000. فوالا. الالوان فيه الالوان كاين فيه على ما اظن الابيض، الاخضر، البلو هذا والقهوي. انا شريت هذا البلو. فوالا. عندي ايضا اكراز بوم دو تير. هذا على بالكم هادو من نوعيه ما يحكموش بزاف. دونك شريت هذا اكراز بوم دو تير. هذا تاني ب10,000. شريت ايضا زوج شيتات. هذه نستخدموها في الكوزينه. انا نستخدمهم في الكوزينه. فوالا. كاين يستخدموهم ايضا في لادوش، انا هذه نستخدمها للكوزينه. اذا شريت هذه فوالا اون بلاستيك، وهذه اللي فيها الحبل تاع الحديد. فوالا. هادو شريتهم في زوج في الغوز. فوالا. 10,000 الوحده. هذه 10,000 وهذه 10,000. شريت ايضا هذا اللمبوط. هذا اللمبوط تاع لو سيليكون. فوالا. يلي بليابل كما راكم تشوفوا، وكي تحليه يولي هكا. فوالا. هذا تاني ب10,000. هادو لي شوب 10,000 الواحد تاني. راكم تشوفوا الوان تاعهم شابين، وانا من لي فان من محبات لي شوب، وعندي كوليكسيون تاع لي شوب. وين نلقى شوب شباب نشري. هادو شريتهم للقهوه الكحله، واحد ليا وواحد للزوج تاعي. فوالا. هادو ب10,000 الواحد. دونك 10,000. شريت هادو ب20,000 باسكو 10,000 الواحد. هادو تاع الكاطو دانيفرسير. دونك فيه السكين وفيه حامل لو كاطو، دونك افيك اون ديكوراسيون كما راكم تشوفوا، ايضا في اللون الوردي. هادو في زوج ب20,000. دونك 10,000 هذا و10,000 هذا. فوالا. واش شريت تاني؟ شريت هادو باش نحكو بهم.
هادو تاني 3 ب10,000. هاوليك. شريت ايضا هادو حامل المفاتح. دونك فيهم هاد لي المسامر نديروهم هنا، وباش نعلقوه دونك فيه بواشي يتعلق. هاد السلسلة هذه تعلقيه باش ديري فيه المفاتح. دونك مفتاح بقلب هنا، تقدري ديريه في الكلوار ولا عند الباب، دونطخي دو تاع الباب تاعك. هذا تاني ب10,000. النوع تاعو تاع كومون ديغاش الخشب، سي دو بوا. فوالا هاولي ب10,000 شباب متحوف، و لو بري تاعو تاني الي تري زابوردابل. عندك ايضا لا بواط ا كومبارتيمون، هايليك نحلها تشوفوها. هذه ايضا ب10,000. هذه بوكو بلوس مليحه، لي سورتي فوالا فيها لي كومبارتيمون هادو. كاين دونك لي كومبارتيمون هادو ولا لا بواط ا كومبارتيمون، كاين اللي يديروا فيهم المكسرات دونك الكاوكاو اللوز الجوز اكسيتيرا. كاين اللي يستخدموهم ايضا في لي سورتي، في لي سورتي. اذا كي تروحي للبحر تديها معاك، الي تري براتيك. فوالا ديري فيها الزيتون البطاطا اكسيتيرا. هذه تاني ب10,000. فيها 1 2 3 4 5 كومبارتيمون كيما راكو تشوفوا، يتنحاو. تقدروا تغسلوها افيك لو كوفركل تاعها، شابه متحوفه. اذا الالوان لقيتهم باغ كونطخ الله يبارك يخدم بزاف. اذا كي يجيب السلعه غدوه من داك يا ربي الا لحقتي على حاجه. دونك كي تلحق له السلعه في الليل باغ اكزومبل، يدير لا فيديو لو لوندومان كي تروحي العشيه ابان الا لحقتي على حاجه، تالمون عنده بزاف الغاشي. اذا هذا ماشي اشهاره، والله ما على بالو بلي راني ندير لا فيديو ولا نهضر عليه، لكن ما شاء الله يجيب حوايج ملاح افيك دو بون بري، والناس اوتوماتيكمون تروح تشري عنده. دونك هذه فوالا 10,000. شريت لو مول، لو مول تاع لي طارت. فوالا هاوليك هذا يتنحى، ولو مول هذا ثقيله البنات، ثقيل ماشي هذوك النوع تاع الخفيف اللي تقشروا ولا هذا. هاوليك دونك هذا سي نورمال كي طيب لا تارت تاعك لو فون دو تارت تنحيه منا. فوالا والله غير ثقيل. هذا شريتو ب40,000 40,000. فوالا سي ان مول دو فون دو تارت. فوالا هاوليك 40,000. هذا ما كانش عندي شريت. اذا شريت ايضا لي غون. شوفوا يا البنات كيفاش شابين. دونك عندكم لي غون هادو بيوضه ولي زيكستريميتي افيك دو روز. هادو تاني ب10,000. هايلين شابين، ils sont pratiques. كي ننظفوا بهم نديروا لو جافيل ولا نديروا النظاف ولا لي برودوي توكسيك اللي ياكلوا اليد. اذا نوليو نخدموا ديريكتومون يدينا نو، اذا نستخدموا لي غون. ils sont très pratiques. نستخدموهم سواء في الكوزينه ولا في لا دوش انتي والاستعمال تاعك. هاوليك دونك هادو ب10,000. فوالا شريت ايضا هذا لو بانيي هرميتيك. فوالا نحلو باش تشوفوه. دونك فيه لو سكراتش
يتبلع من ليكستريم هاولي كبير. يقدر عفوا يقدر يدي حتى 4 بوتي. هاوليك من الداخل هرميتيك. دونك مليح لي فاكونس هكا ولا لي سورتي، تدي معاك قرعه تاع الماء، الغازوز وجو اكسيتيرا. دونك ديري فيهم ويتبلع منا بلو سكراتش. دونك قلت لكم لو سكراتش تاعو من حتى من لهنا. دونك يتبلع مليح. فوالا هذا تاني ب10,000 عنده. ولحقنا الحوايج ملاح تاني. اذا عندكم هذا تاع المطلوع، هادو يديروا كاينين اللي يديرهم 18,000، كاينين اللي يديروهم 25,000. انا عنده هو يتباعوا غير ب10,000. فيه هاد نحلكم واحد شوفوا فيه هذه تاع المطلوع. فوالا شوفوا حتى الخدمه تاعو متحوفه متقونه. فوالا وعندكم الطرشون اللي نغطيو به. دونك نحطوه هنا الحبه تاع المطلوع تاعنا ونغطيوه. فوالا هادو ب10,000. دونك شريت 3 حبات، 1 2 3. اذا حنا عائله ماشي كبيره، دونك اوني 4 بيرسون. دونك المطلوع ما نديروش بزاف، والمطلوع كما على بالكم لازم ناكلوه جديد هكاك سخون. دونك شريت غير 3 منهم. فوالا 1 2 3 نحطهم في هاد رمضان ان شاء الله باش نديرو فيه المطلوع. اذا شريت ايضا هذا لو اسمه الصابون تاع المعان. هادو 3 ب20,000 هكا 1 2 3. دونك 3 ب20. فوالا على بالكم هذا يدير ب12,000 في الحانوت. دونك اوليو 36,000 تشري 3 عنده ب20,000. دونك لا مارك سي هاد نايس. فوالا 3 ب20,000. فوالا بهذا نقولكم هذو هما المشتريات تاعي اليوم. دونك استنوني تاني في الجزء الثاني تاع المشتريات تاعي من المواد التجميل. شريت عنده ايضا مواد التجميل كاينين حوايج اللي يديروا ب10,000 سا ديبون. اذا استنوني في الفيديو القادم بحول الله. نتمنى انه هذا الفيديو يعجبكم، نتمنى انكم استفدتوا ايضا من الاسعار والمكان. اذا رمضان كريم ان شاء الله، ان شاء الله يدخل علينا بصحه ولهنا. نخليكم في هذا الفيديو الى الفيديو القادم بحول الله. الى اللقاء.